هذه هي الطريقة المعتمدة عندي اللي غادا تخليك تضبطي حسابك في كل braquette عندك، تعرفي كل حاجة اشنو خديتي واشنو باقي، وتعرفي اش عندك في الفريغو. ماشي كل ساعة حله الفريغو تقلبي اشنو عندك، شنو مشى، شنو بقى، شنو كذا، فهمتيني؟ باش تعرفي اي حاجة استهلكتيها، شنو استهلكتي، شنو باقي. المهم الطريقة شنو هي؟ كنشد انا les braquettes هكا، كنقسم وكنكتب اهم حاجة تكتبي. هانتي هنا كاتبه مريقه 1، مريقه 2، 3، 4، عندي حتى رقم 8. ها هي رقم 8، متفقين؟ هاد les braquettes اللي شفتوهم معايا ديال مريقات، متفقين؟ عندي هنايا الفخيضات، عندي هنا الفخيض. المهم 1، 2، عندي حتى 4، يعني braquette رقم 4. عندي هنا الكبده، عندي هنا الكبده وحده، ها هي رقم 1. عندي هنا الجنحين حتى هما رقم 1، يعني عندي غير وحدين. بالنسبة للصدوره ديال الدجاج عندي اختي حتى الرقم 7، متفقين؟ دابا هنايا متفقين ياك؟ فهمتوا معايا اشنو كاين؟ كنجي اهم حاجة كيكون عندي دفتر خاص بالفريغو، كنجي كنكتب فيه التاريخ نهار 2 فبراير 2026. هاد les braquettes اللي عندي شنو عندي فيهم؟ عندي فيهم مريقه 8 ديال les braquettes، الفخاد 4 ديال les braquettes، الجنحين braquette وحده، الكبده braquette وحده، الصدر 7 ديال les braquettes، متفقين؟ اهم حاجة دابا مازال ما كملنا. هادشي ملي كتحطيه في الثلاجة، متفقين؟ كتحطي مثلا هاد المريقه هنايا 8 هي فوقانيه، كتحطي ما كتبقاش، يعني ما كتعرفيش. المهم جبدتي هاد ال braquette هادي ياك باش ديري مريقه، لقيتيها رقم 8، كتشدي داك النهار اللي جبدتيها مثلا نهار 15 شهر 2، كتكتبي ورقة في الدفتر عندك، ماشي ورقة، دفتر عندك. هذا راه دفتر البنات، هذا راه دفتر، دفتر، دفتر. علاش؟ حيت باش في الاخر غادي نقرب لكم الامور. المهم جبدتي هاد les braquettes، ما عرفتش تقلبي على رقم 1 ولا رقم 2، جبدي. المهم جبدي بغا مريقه، نتاع تقلبي على السمية مريقه، اولا مثلا بغيتي الفخاد عاوتاني تجبدي غير الفخاد. انت لقيتي الفخاد هما هادو، هما الفوقانيين، هزيتي هادي الفخاد رقم 4، متفقين؟ بنات راني غاسله بسكينجبير، هذا راه سكينجبير، راني منقياهم مزيان. سكينجبير كيبقى لاصق شوية. المهم مثلا جبدتي هاد الفخاد رقم 4 ياكي، غتجبديهم، غتشدي الدفتر ديالك، غتكتبي التاريخ اللي جبتي فيه نهار 15 شهر 2 مثلا، راك جبتي هاد ال braquette وتكتبي عليها الفخاد رقم 4 هما اللي جبتي، متفقين؟ كذلك مثلا بالنسبة للمريقه، الغد اللي جبتي مريقه رقم 6، ثاني تكتبي la date اللي جبتي فيها التاريخ وتكتبي اش من رقم ديال المريقه جبتي. غتبقاي هكا حتى يتقاد، حتى تكملي شهر. ثاني صدر، مثلا جبتي صدر رقم 7، غتكتبي التاريخ اللي جبتي فيه وغتكتبي اش من رقم ديال الصدر جبتي، وفي الاخر اشوفي واش داكشي اللي جبتيه هو اللي يعني اشنو كاين. يعني ما تبقيش محتاجه à chaque fois تبقاي تقلبي الفريغو، غتمشي غير لدفترك وغتشوفي اش كاين واش باقي، غتمشي تحسبي شحال من مريقه جبتي، شحال من braquette. انا نقول لكم مريقه، عرفوا كنهضر على هاد ال braquette مثلا، فهمتيني؟ هادي احسن طريقه. واحد البنت قالت لي وريني كيفاش ننظم الفريغو ديالي. اختي هادي احسن طريقه واعرة تنظمي بها وتعرفي كل حاجة فين اشنو استهلكتي وشنو باقي، بلا ما تبقاي كل مرة تبقشي في الفريغو، غير بالدفتر ديالك، دفترك التاريخ اللي جبتي فيه والتاريخ اللي تحطي فيه. ثاني نفس القضية، مثلا زدتي شريتي شي حاجة اخرى، شريتي شي حاجة اخرى، ثاني غتكتبي التاريخ اللي شريتي فيه، تكتبي شنو زدتي شريتي، هو déjà عندك هنا مريقه رقم 8، يعني تكملي انت تكتبي مريقه رقم 9 رقم كذا كذا حتى يكمل الشهر. امتى تعاودي مريقه رقم 1؟ ملي غيتقاداو عليك هاد les braquettes، يعني عرفتي راسك بلا دوزتي ال braquette ديال رقم 1 وتستمري هكا. هادي اختي جربي هاد ال méthode وردي عليا، راها نافعة من داك الشيء رفيع.